بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ هذه الحصة بتصحيح الامتحان الوطني 2018 الدورة العادية المتعلق بالمسألة أو ما يعرف بدراسة الدالة. نبدأ بالجزء الأول. لتكون جي الدالة العددية المعرفة على R بما يلي: جي إكس تساوي إكسبونونسيال إكس ناقص إكس أس 2 زائد 3 إكس ناقص 1. والجدول الأسفل هو جدول تغيرات الدالة جي. السؤال الأول هو: تحقق من أن جي لا صفر تساوي صفر. هذا راه سؤال بسيط تابع الحساب. جي لا صفر يعني أنا نمشي للتعبير ديال الدالة جي في ما كتكونش نعوضها بصفر. إكسبونونسيال صفر، صفر أس 2 هي صفر، زائد 3 في صفر هي صفر، ناقص 1 تساوي إكسبونونسيال صفر هي 1 ناقص 1. يعني ماذا؟ يعني أن جي لصفر تساوي صفر. هذا السؤال الأول. السؤال الموالي ثانيا: حدد إشارة جي إكس على كل من المجالين ناقص ما لا نهاية صفر ثم صفر زائد ما لا نهاية. الملاحظة الأولى: لقينا أن جي صفر تساوي صفر. إلا حطيت هنا صفر، الصورة ديال صفر هي صفر. مشينا من ناقص ما لا نهاية حتى لصفر، الإشارة كيف هي؟ سالبة. ومشينا من صفر لبلوس لانفيني، الإشارة كيف ستكون موجبة. يعني كفكرة أولى أن الدالة جي إكس سالبة على المجال هو الانفيني صفر وموجبة على المجال صفر بلوس لانفيني. ولكن الطريقة باش غنخدم هذا السؤال عن المجال ناقص ما لا نهاية صفر. يعني ماذا؟ يعني أن إكس لدينا إكس أصغر من أو تساوي صفر. شوفوا الرتبة ديال الدالة، أن الدالة تزايدية و جي تزايدية على المجال ناقص ما لا نهاية صفر. إذا كانت الدالة تزايدية، إذا دخلت جي إكس هنا دخلت جي هنا ودخلت جي هنا، الترتيب ما غيتغيرش لأن الدالة تزايدية. إذا جي إكس أصغر من أو تساوي ماذا؟ جي لا صفر. جي لا صفر تساوي صفر، ومنه مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال ناقص ما لا نهاية صفر، فإن جي إكس أصغر من أو تساوي صفر. بنفس الطريقة الآن على المجال صفر زائد ما لا نهاية لدينا ماذا؟ لدينا إكس أكبر من أو تساوي صفر و جي تزايدية على المجال صفر زائد ما لا نهاية. إذا دخلت الدالة جي هنا ودخلتها هنا الترتيب لا يتغير. إذا جي إكس أكبر من أو تساوي جي لصفر، ومنه فإن مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال صفر بلس لانفيني، أن جي إكس أكبر من أو تساوي صفر. وممكن هاد النتائج بجوج نجمعو في الجدول ديال الإشارة كالتالي. إلا بغيت هاد الجدول الإشارة غير بغيت نزيدو صافي غير باش تعقلو عليه. إكس جي إكس عندي موال لانفيني بلس لانفيني.
الدالة كنعادل صفر، لقيناها سالبة في المجال ناقص ما لا نهاية صفر، ولقيناها موجبة في المجال صفر بلس لانفيني. السؤال أو الجزء الثاني، لتكون f الدالة العددية المعرفة على r مالي f ل x تساوي x سيتا ناقص x عامل اكسبونسيال ناقص x زائد x. السؤال الأول ألف، تحقق أن مهما يكون x ينتمي إلى r أن f ل x تساوي x سيتا على اكسبونسيال x ناقص x على اكسبونسيال x زائد x. إلا لاحظتوا التعبير الأول ديال الدالة f مع التعبير اللي بغينا نلقاو، فين كاين الفرق؟ هنا عندي اكسبونسيال ناقص x، هنا عندي اكسبونسيال x. شنو كنعرفو حنا؟ راه اكسبونسيال ناقص x تساوي ماذا؟ راه كتساوي 1 على اكسبونسيال x. يعني ماذا؟ مهما يكون x ينتمي إلى r f ل x تساوي x أس 2 ناقص x اكسبونسيال ناقص x زائد x. ماذا قلنا؟ اكسبونسيال ناقص x تساوي 1 على اكسبونسيال x غنعوضها، إذا تساوي x أس 2 ناقص x في 1 على اكسبونسيال x زائد x. يكفي دابا غنشرح التعبير هذا، يعني مهما يكون x ينتمي إلى r فإن r ل x تساوي x أس 2 على اكسبونسيال x ناقص x على اكسبونسيال x زائد x. السؤال الموالي هو بين أن الليميت عندما تؤول x إلى زائد ما ديال f x تساوي زائد ما لا نهاية. بطبيعة الحال غنستعمل التعبير اللي بيناه في السؤال اللي قبل. لدينا ليميت عندما تؤول x إلى زائد ما لا نهاية ديال f ل x تساوي الليميت عندما تؤول x إلى زائد ما لا نهاية ديال x أس 2 على اكسبونسيال x ناقص x على اكسبونسيال x زائد x. قبل أن نجيب على هذا السؤال لابد أن نديرو استحضار ديال النهاية ديال اكسبونسيال زائد ما لا نهاية. ليميت عندما تقول x إلى زائد ما لا نهاية ديال اكسبونسيال x تساوي زائد ما لا نهاية، وراه عندنا الليميت عندما تقول x إلى زائد ما لا نهاية ديال اكسبونسيال x على x تساوي زائد ما لا نهاية. وبطبيعة الحال ممكن راه نديرو هنا أس n بحيث ماذا؟ بحيث n ينتمي إلى n إطوال. يعني التعبير ديال f ل x غادي نشوف التعابير اللي كيشبهوا هادو اللي عندي. لاحظوا مزيان، x أس 2 على اكسبونسيال x هي المقلوب ديال اكسبونسيال x على x أس 2، x على اكسبونسيال x هي المقلوب ديال اكسبونسيال x على x، يعني أن الليميت ديال f ل x تساوي الليميت عندما تقول x إلى زائد ما لا نهاية هذه غندير لها المقلوب، يعني ماذا؟ 1 على اكسبونسيال x على x أس 2 ناقص 1 على اكسبونسيال x على x زائد x. لاحظوا معايا الليميت ديال هذه شحال غتساوي؟ اكسبونسيال x على x أس 2 هي زائد ما لا نهاية، 1 على زائد ما لا نهاية هي ماذا؟ هي صفر. اكسبونسيال x على x هي زائد ما لا نهاية، 1 على اكسبونسيال x على x شحال؟ هي صفر. اش كيبقى لي هنايا؟ هذا عطينا زائد ما لا نهاية، يعني ماذا؟ تساوي زائد ما لا نهاية، لأن الليميت عندما تقول
إكس أس 2 تساوي زائد ما لا نهاية، والليميت عندما تقول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال إكسبونسيال إكس على إكس تساوي زائد ما لا نهاية أيضا، والليميت عندما تقول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال إكس تساوي زائد ما لا نهاية. غير ملاحظة هنايا إكسبونسيال إكس على إكس تساوي زائد ما لا نهاية، واحد على زائد ما لا نهاية هي صفر، ونفس الشيء مثل إكسبونسيال إكس على إكس، يعني أن الليميت عندما تقول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال إف إكس راه كتساوي زائد ما لا نهاية. هذه هي النتيجة النهائية. هي النتيجة النهائية. السؤال الموالي: احسب الليميت عندما تقول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال أ في إكس ناقص إكس. الليميت عندما تقول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال أ في إكس ناقص إكس تساوي ليميت عندما تقول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال اش إكس أس 2 على إكسبونسيال إكس ناقص إكس على إكسبونسيال إكس زائد إكس ناقص إكس تساوي ليميت عندما تقول إكس إلى زائد ما لا نهاية إكس ناقص إكس مشات ديال واحد على إكسبونسيال إكس على إكس أس 2 ناقص واحد على إكسبونسيال إكس على إكس. نفس الطريقة باش فهمت السؤال السابق تساوي ماذا؟ تساوي صفر. التعليق هذا هنا بعد السؤال السابق، ولكن ماشي مشكل نعاود لكم، لأن ليميت عندما تقول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال واحد على إكسبونسيال إكس على إكس أس 2 تساوي صفر. علاش؟ لأن هذه كتساوي بلس لانفيني، ونفس الطريقة ونفس الشيء ليميت عندما تقول إكس إلى زائد ما لا نهاية واحد على إكسبونسيال إكس على إكس تساوي صفر أيضا. سنتحدث الآن عن الاستنتاج. لاحظوا مزيان، طلبوا منكم اف اكس ناقص اكس. السؤال ما قبل بين ان الليميت عندما تساوي اكس الى زائد ما لا نهاية ديال اف اكس تساوي زائد ما لا نهاية. نعطيكم القاعده في هذه الحالة. شو الحالات؟ اذا كانت عندكم ليميت عندما تقول اكس الى ما لا نهاية بصفة عامة ديال اف اكس تساوي ما لا نهاية، و ليميت عندما تقول إكس إلى ما لا نهاية ديال أ في إكس ناقص بين قوسين أ إكس زائد ب تساوي صفر. ماذا نقول في هذه الحالة؟ نقول أن سي دو اف يقبل مقاربا مائلا معادلته y تساوي ax زائد b بجوار ما لا نهاية. دابا غادي نشوفوا انا المعطيات اللي عندي انطلاقا من التمرين. شنو بينا في السؤال الالف؟ السؤال الالف بينا ان الليميت عندما تقول x إلى زائد ما لا نهاية ديال اف لإكس تساوي زائد ما لا نهاية. لدينا ليميت عندما تقول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال اف لإكس تساوي زائد ما لا نهاية، و ليميت عندما تقول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال اف لإكس ناقص إكس تساوي ماذا؟
تساوي صفر. إذا شكون هو المستقل بالنسبة لنا حنا؟ شكون هو هذاك الزائد بي؟ هو إكس. إذا سي دو إف يقبل مقاربا مائلا معادلته y تساوي x بجوار زائد ما لا نهاية. هذا هو التكوين الهندسي ديال النتائج بجوج. الليميت عندما تساوي x إلى زائد ما لا نهاية ديال f x تساوي زائد ما لا نهاية، ثم الليميت عندما تساوي x إلى زائد ما لا نهاية ديال f x ناقص x تساوي صفر. بالنسبة للسؤال ج رابط تحقق من أن مهما يكون x ينتمي إلى R أن f x تساوي x أس 2 ناقص x زائد x إكسبونسيال x على إكسبونسيال x. الملاحظة هنا شنو دابا كنوحدو المقام لدينا مهما يكون x ينتمي إلى R f x تساوي دابا التعبير التعبير كنضمن هو هذا x أس 2 على إكسبونسيال x ناقص x على إكسبونسيال x زائد x يكفي ماذا؟ نوحد المقام يعني ماذا؟ نقرب واحد إكسبونسيال x x أس 2 ناقص x زائد x إكسبونسيال x. هذا هو التعبير ديال دابا على أساس ماذا؟ باش نجاوبو على السؤال الموالي اللي هو احسب ليميت. نحسب ليميت عندما تقول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال x إكسبونسيال x. نحاولوا نفكروا شويه في هذا السؤال. نحسب الليميت عندما تقول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال f x. اولا قبل ان نجيب على السؤال لابد ما نديرو تذكير النهايات ديال اكسبونسيال ولا انفيني. عندي اولا الليميت عندما تقول x الى ناقص ما لا نهايه ديال اكسبونسيال x فهي تساوي صفر. وراه عندي الليميت عندما تقول x الى ناقص ما لا نهايه ديال x اكسبونسيال x تساوي صفر ايضا. وراه ممكن تكون عندي هنا أس ان بحيث ماذا؟ ان ان ينتمي الى ان اطوال. يعني في هذا التعبير هذا غادي نشوف التعابير اللي عندي في الداله اللي كيشبهوا هادشي اللي عندي. هذا التعبير الاول اكس اكسبونسيال اكس عطينا صفر، ثم اكسبونسيال اكس كتعطينا ايضا صفر. غادي نلقى هنا اكس أس ناقص اكس بلس مول لانفيني غتعطيني بلس لانفيني لان الداله الحدوديه كناخذوا اكبر اس بلس لانفيني. هنا اكسبونسيال كتعطيني صفر، ما كاينش من صفر، واش صفر بلس ولا صفر موان. لاحظوا كاملين ليميت عندما تقول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال f x تساوي ليميت عندما تقول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال اش x أس 2 ناقص x زائد x إكسبونسيال x على إكسبونسيال x تساوي ليميت عندما تقول x إلى ناقص ما لا نهاية. هذا التعبير هذا غادي نبسطو باش يكون سهل. اكس أس 2 ناقص اكس زائد اكس اكسبونسيال اكس في ماذا؟ في 1 على اكسبونسيال اكس. ضرب بالك معكم اش يعني لدينا ليميت عندما تقول اكس الى ناقص ما لا نهايه ديال x اكسبونسيال x تساوي صفر. و ليميت عندما تقول x الى ناقص ما لا نهايه ديال x أس 2 ناقص x هذه داله حدوديه كناخذ اكبر اس تساوي ليميت عندما تقول x الى ناقص
ماذا؟ تساوي زائد ما لا نهاية. وهنا فاش عندكم المشكل الليميت عندما تقول x إلى z ناقص ما لا نهاية ديال اكسبونسيال x تساوي صفر، ولكن واش صفر بلس ولا صفر موان؟ حيت غنقسم عليها. شنو نعرفوا الاكسبونسيال؟ راه الاكسبونسيال دائما موجب قطعا هو اكسبونسيال x أكبر قطعا من صفر. هذه اش كتعطيني؟ كتعطيني أن الليميت عندما تقول x إلى موان لانفيني ديال واحد على اكسبونسيال x تساوي ماذا؟ تساوي زائد ما لا نهاية. علاش؟ لأن هذا صفر اكسبونسيال x أكبر قطعا من صفر، يعني صفر بلس واحد على صفر بلس هي بلس لانفيني. دابا غنرجع للتعبير ديال الدالة. شنو لقيت هنا كلشي؟ لقينا هنا ماذا؟ بلس لانفيني. شنو لقيت هنايا؟ لقيت بلس لانفيني. بلس لانفيني بلس لانفيني هي بلس لانفيني. إذا الليميت عندما تقول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال r لx تساوي ماذا؟ تساوي زائد ما لا نهاية. وما تنساوش تعقلوا على القواعد هذه حيت دائما هما كنستعملوهم. نحسب أو بين أن الليميت عندما تقول x إلى ناقص ما لا ديال x على x ناقص ما لا نهاية. ثم أول النتيجة الهندسية. عندي ليميت عندما تقول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال r ل x على x تساوي الليميت عندما تقول x إلى ناقص ما لا نهاية f ل x. غناخد هذا التعبير هذا x أس 2 ناقص x زائد x اكسبونسيال x على اكسبونسيال x على x خارج عددين جذريين كتساوي العدد الأول في مقلوب العدد الثاني. يعني تساوي ماذا؟ تساوي الليميت عندما تقول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال اش؟ x أس 2 ناقص x زائد x اكسبونسيال x على x اكسبونسيال x. الملاحظة الأولى هنايا راه ممكن نعمل بإكس ونخزن بها تساوي ليميت عندما تقول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال x عام. اش كيبقى لي هنايا؟ x ناقص واحد زائد اكسبونسيال x على x اكسبونسيال x. غنختزن بx مع x. واحد الملاحظة وبلا شنو درت؟ أن هذا الخارج هذا كتبتو على شكل جدار. دابا غندير لكم طريقة أخرى بلا ما نكتبو على شكل جدار. تساوي ليميت عندما تقول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال اش؟ x ناقص واحد زائد اكسبونسيال x في هاد اكسبونسيال x كنعطي في المقام. لا غادي على البسط شنو كتقول لي؟ كتقول لي اكسبونسيال ناقص x. هو لاحظوا دابا الليميت ديال هادي كتساوي لانفيني. ليميت هادي صفر اكسبونسيال ناقص x غتعطينا x تساوي إلى ناقص ما لا نهاية. يعني أن ناقص x تساوي إلى زائد ما لا نهاية. اكسبونسيال زائد ما لا نهاية هي ماذا؟ هي زائد ما لا نهاية. ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية تساوي ماذا؟ تساوي زائد ما لا نهاية. لأن تساوي ناقص ما لا نهاية تساوي ناقص ما لا نهاية لأن ليميت عندما تقول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال x ناقص واحد تساوي ناقص ما لا نهاية. و ليميت عندما تقول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال اكسبونسيال x تساوي ماذا؟ صفر. و ليميت عندما تقول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال اكسبونسيال ناقص x تساوي زائد
لا نهاية. دابا غنهضروا على التأويل الهندسي. باش هو واحد الملاحظة هنايا بالنسبة للتأويل الهندسي. إلا كانت عندي ليميت عندما تقول x إلى ما لا نهاية ديال f x تساوي ما لا نهاية، و ليميت عندما تقول x إلى ما لا نهاية ديال f x على x تساوي ما لا نهاية أيضا. ماذا نقول في هذه الحالة؟ نقول أن c de f يقبل فرعا شجريا في اتجاه محور الأراتين بجوار ما لا نهاية. واحد الملاحظة، إلا لقينا الليميت ديال إكليس على إكس كتساوي صفر نقول في اتجاه محور الأفاصيل. شوفوا الحالة اللي عندنا دابا، شنو بينا؟ لدينا ليميت عندما تقول إكس إلى ما ناقص ما لا نهاية ديال اف دي إكس تساوي زائد ما لا نهاية، و ليميت عندما تقول إكس إلى ناقص ما لا نهاية ديال اف دي إكس على إكس لقينا بها شحال؟ ناقص ما لا نهاية. إذا سي دو اف يقبل فرعا شجريا في اتجاه محور الأراتين بجوار ماذا؟ ناقص ما لا نهاية. هذا هو التأويل الهندسي أو ما يعرف بدراسة الفروع. السؤال الموالي ثانيا ألف تحقق أن اف لإكس ناقص إكس و إكس أس 2 ناقص إكس لهما نفس الإشارة. في نظركم شكون هو التعبير اللي ساهل نخدم به؟ على ما كنظن هو هذا، لأن غنضرب إكس في الجهة الثانية وغتولي عندي اف لإكس ناقص إكس. لدينا مهما يكون إكس ينتمي إلى اف لإكس تساوي إكس أس 2 ناقص إكس إكسبونسيال ناقص إكس زائد إكس. شنو غندير دابا؟ هاد إكس هذا غنضرب الطرف الثاني. إذا اف لإكس ناقص إكس تساوي ماذا؟ إكس أس 2 ناقص إكس إكسبونسيال ناقص إكس تساوي عددين، يعني أن عندهم نفس الإشارة. وشنو كنعرفو حنا الإكسبونسيال؟ دائما كيف هي؟ دائما موجبة. لدينا مهما يكون إكس ينتمي إلى اف إكسبونسيال ناقص إكس أكبر قطعا من صفر. إذا اف إكس ناقص إكس و إكس أس 2 ناقص إكس لهما نفس الإشارة. إذا اف لإكس ناقص إكس و إكس أس 2 ناقص إكس لهما نفس الإشارة. السؤال بعد يستنتج أن سي يوجد أي تمثيل به ديال اف يوجد فوق المستقيم تاع المجالين مول لانفيني صفر وواحد بلس لانفيني وتحت دي على المجال صفر واحد. بتعبير آخر اش كيطلب منا هنايا هي دراسة ماذا؟ الوضع النسبي ديال اش؟ ديال سي وديال هذا كيتسمى شنو؟ كيتسمى الوضع النسبي ل سي دو اف والمستقيم ب. دائما فاش كيطلبوا منا الوضع النسبي شنو كنديروا حنا؟ ندرس إشارة
اف لإكس ناقص إيكغيك، بحيث ماذا؟ إيكغيك راه هي معادلة المستقيم. شنو كاين هذا الشيء هذا؟ إذا كانت اف لإكس ناقص إيكغيك أكبر قطعة من مسافة أكبر مساوسة موجبة، يعني أن سي دو اف فوق المستقيم دي. إذا كانت اف لإكس ناقص إيكغيك أصغر من صفر، يعني أن سي دو اف يرتفع في المستقيم دي. ماذا يعني؟ مهما يكون إكس ينتمي إلى اف لإكس ناقص إيكغيك تساوي اف لإكس ناقص ماذا؟ ناقص إكس. علاش؟ لأن معادلة المستقيم دي هي ماذا؟ دي معادلة إيكغيك تساوي إكس. اش خصنا دابا حنا نديرو؟ خصنا ندرسو إشارة اف لإكس ناقص إكس. شنو درنا في السؤال اللي قبل؟ أن إشارة اف لإكس ناقص إكس هي ماذا؟ هي إشارة إكس أس 2 ناقص إكس، و اف لإكس ناقص إكس و إكس أس 2 ناقص إكس لهما نفس الإشارة. يعني ماذا؟ عوض ما ندرس الإشارة ديال اف لإكس ناقص إكس يكفي أننا ندرس الإشارة ديال إكس أس 2 ناقص إكس، لأن لهما نفس الإشارة. لاحظوا غنشوف أول فاش كتعامل هذه إكس أس 2 ناقص إكس تساوي صفر، يعني ماذا؟ نستلزم أن إكس عامل ماذا؟ إكس ناقص واحد تساوي صفر، تستلزم ماذا؟ أن إكس تساوي صفر أو إكس تساوي واحد، يعني أن اف لإكس ناقص إكس أيضا كتنعدم بصفر وكتنعدم في واحد. شنو غندير دابا؟ غندير جذور الإشارة. ها إكس ناقص ما بينها صفر واحد زائد ما بينها. هنا إكس أس 2 ناقص إكس، أو بتعبير آخر إكس أس 2 ناقص إكس هي ماذا؟ راه هي اف لإكس ناقص إكس، راه بحال بحال كنعلم هنايا عكس إشارة أ داخل الجدارين. هو واحد عكس إشارة أ، يعني هنا سالب هنا موجب، يعني ماذا؟ هذا راه نتائج الجدول. مهما يكون إكس ينتمي لاتحاد المجالين ناقص ما للنهاية صفر اتحاد واحد زائد ما لا نهاية، شنو عندي؟ راه اف لإكس ناقص إكس أكبر من أو تساوي صفر. شنو كنستنتجو في هاد الحالة هادي؟ إذا سي دو اف يوجد فوق دي على المجالين ناقص ما لا نهاية صفر اتحاد واحد زائد ما لا نهاية. شنو عندنا في المجال الثاني؟ وعندنا مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال صفر واحد، راه عندي اف لإكس ناقص إكس أصغر من أو تساوي صفر، يعني ماذا؟ إذا سي دو اف يوجد تحت المستقيم دي على المجال صفر واحد. هذا السؤال هذا كيظهر بالطريقة هذه وكيقول لكم ادرس الوضع النسبي ديال ديال سي دو اف والمستقيم دي. السؤال 3 بين أن مهما يكون إكس ينتمي إلى R أن L بين إكس تساوي جي إكس إكسبونسيال ناقص إكس. من الملاحظة هنايا عندي 3 تعابير ديال اف لإكس، غادي نشوف شكون فيهم اللي غيكون ساهل. هنا مثلا عندي جوج دالتين ها واحد، هنا عندي خارج دالتين ها الأولى وخارج دالتين ها الثانية. بالنسبة للثالثة شنو عندي؟ عندي خارج دالتين وعندي جدال،
يعني أفضل تعبير غنستخدم هو ناخذ التعبير الأول اللي فيه طريقة الخط. يعني مهما يكون إكس ينتمي إلى F، F بريم لإكس تساوي إكس أس 2 ناقص إكس إكسبونسيال ناقص إكس زائد إكس بريم. التذكير أولا بالنسبة ل U في V، إذا كانت عندنا U في V بريم تساوي ماذا؟ راه كتساوي U بريم في V زائد U في V بريم. لاحظوا كمل هنايا، يعني أن F بريم لإكس تساوي إكس أس 2 ناقص إكس بريم في إكسبونسيال ناقص إكس زائد إكس أس 2 ناقص إكس في إكسبونسيال ناقص إكس بريم. إكس بريم هي ماذا؟ هي زائد واحد. وما تنساوش حاجة أخرى، راه عندكم إكسبونسيال أو لإكس بريم شنو كتساوي؟ راه كتساوي أو بريم لإكس في إكسبونسيال أو لإكس. يعني ماذا؟ تساوي إكس أس 2 بريم 2 إكس ناقص واحد إكسبونسيال ناقص إكس زائد إكس أس 2 ناقص إكس في إكسبونسيال ناقص إكس بريم. شكون هي إكس بالنسبة لنا؟ هي ناقص إكس، ناقص إكس بريم هي ناقص واحد، إذا في ماذا؟ ناقص إكسبونسيال ناقص إكس زائد واحد تساوي، لاحظوا التعبير اللي بغيت نوصل ليه هو العامل هو إكسبونسيال ناقص إكس، إذا غنحاول نعمل هادشي كلشي إكسبونسيال ناقص إكس باش تجيكم سهلة. 2 إكس ناقص واحد إكسبونسيال ناقص إكس زائد هنا ناقص مع زائد إذا ناقص إكس أس 2 ناقص إكس إكسبونسيال ناقص إكس. حتى هاد واحد هادي لا بد ما ندخلها في التعليل، يعني ماذا؟ زائد إكسبونسيال ناقص إكس في شكون هو العدد اللي غنضرب إكسبونسيال ناقص إكس ويعطيني واحد؟ هو ماذا؟ هو إكسبونسيال إكس ناقص إكس زائد إكس هي صفر، إكسبونسيال صفر هي واحد. إذا تساوي العامل المشترك قلنا هو إكسبونسيال ناقص إكس، يعني ماذا؟ اش كيبقى لي هنايا؟ كتبقى لي 2 إكس ناقص واحد ناقص إكس أس 2 زائد إكس اللي كيبقى لي داير أن هاد القوس تبقى على بعض ناقص، نغير إشارة الأعداد الموجودة داخل الأقواس. اش كيبقى لي هنا حيت إكسبونسيال ناقص إكس كتبقى لي زائد إكسبونسيال إكس، ومنه اف بريم لإكس تساوي، غنعاود نرتب هادشي هذا باش نخرج بحال جي إكس. إكسبونسيال إكس هي الأولى ناقص إكس أس 2 ثم عندي 2 إكس زائد إكس هي 3 إكس ناقص واحد فاش إكسبونسيال ناقص إكس أي مهما يكون إكس ينتمي إلى F أن F بريم لإكس تساوي ماذا؟ شنو التعبير ديال هذا؟ التعبير ديال جي لإكس إكسبونسيال ناقص إكس. هذا هو التعبير ديال F بريم لإكس. السؤال الموالي هو باب يستنتج أن الدالة F تناقصية على المجال ناقص ما لا نهاية صفر،
هو تزايد ديال على المجال صفر زائد ما لا نهايه. دائما باش نستنتجوا الرسمه ديال دالنا لابد ما ندرسوا الاشاره ديال المشتقه. حسب السؤال السابق لدينا لم يكن اكس ينتمي الى ار ان اف بريم اكس تساوي جي اكس اكسبونسيال ناقص اكس. شنو كنعرفوا اكسبونسيال اكس ناقص اكس؟ هو مهما يكون اكس ينتمي الى ار اكسبونسيال ناقص اكس اكبر قطعا من صفر. اذا اشاره اف بريم لإكس هي إشارة جي لإكس. شنو كنعرفو على جي لإكس؟ انطلاقا من السؤال، لاحظوا مزيان الجزء الأول السؤال الثاني شنو لقينا؟ غنعاودو نديرو تركيب الجدول. إكس جي إكس ناقص ما لا نهاية صفر ثم زائد ما لا نهاية. لقيناها سالبة في هذا المجال وموجبة في هذا المجال. يعني ماذا؟ أن إف بريم إكس أيضا سالبة في المجال ناقص ما لا نهاية صفر وموجبة في المجال صفر بلس لانفيني. ومنه مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال ناقص ما لا نهاية صفر فإن اف بريم لإكس أصغر من أو تساوي صفر. هو مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال صفر بلس لانفيني اف بريم لإكس أكبر من أو تساوي صفر. سالبة اف بريم لإكس في المجال ناقص ما لا نهاية يعني أنها تناقصية ثم تزايدية على المجال. وبالتالي اف تناقصية على المجال ناقص ما لا نهاية صفر وتزايدية على المجال ماذا؟ صفر زائد ما لا نهاية. السؤال ج سيكون جدول تغيرات الدالة جي الدالة اف كنشئ جدول ديال التغيرات انطلاقا من داكشي اللي لقيت. اكس اف بريم لإكس ثم ثابت وتغيرات اف اكس ناقص ما لا نهاية. عندي هنا زائد ما لا نهاية. اف بريم لإكس تنعدم صفر. ماذا وجدنا؟ وجدنا أنها سالبة هنا موجبة يعني ماذا؟ تناقصية ثم تزايدية. غنشوفو شحال لقينا في الليميت في موال لانفيني وغنشوفو شحال لقينا في الليميت بلس لانفيني. الليميت بلس لانفيني لقينا فيها بلس لانفيني والليميت في موال لانفيني أيضا لقينا فيها بلس لانفيني. غنمشي دابا نحسب الصورة ديال صفر. الصورة ديال صفر هنا صفر ناقص صفر مشات صفر. إذا زائد صفر يعني أن اف إلى صفر تساوي صفر. ماذا نقول في هذه الحالة؟ أن صفر هي القيمة الدنوية للدالة اف. سؤال 4 ألف. تحقق من أن مهما يكون إكس ينتمي إلى ار أن اف سوبرند لإكس تساوي إكس أس 2 ناقص 5 إكس زائد 4 عامل إكسبونسيال ناقص إكس. باش نحددو المشتقة الثانية يكفينا ناخذ المشتقة الأولى وندير لها الاشتقاق. يعني مهما يكون إكس ينتمي إلى ار اف سوبرند لإكس غناخذ إف بريم. إف بريم حسب السؤال السابق هي جي لإكس إكسبونسيال ناقص إكس كلشي بريم. هذه على شكل ماذا؟ على شكل U في في يعني تساوي جي بريم لإكس إكسبونسيال ناقص إكس
زائد ماذا؟ زائد جي لإكس في إكسبونونسيال ناقص إكس بريم تساوي. غنعوض جي إكس بالتعبير ديالها إكسبونونسيال إكس ناقص إكس أس 2 زائد 3 إكس ناقص 1 في إكسبونونسيال ناقص إكس بريم هنا بعدا أولا زائد التعبير ديال إكسبونونسيال إكس ناقص إكس أس 2 زائد 3 إكس ناقص 1 في المشتقة ديال إكسبونونسيال ناقص إكس هذا بعدا في السؤال اللي قبل هي ناقص إكسبونونسيال ناقص إكس تساوي غنبسط دابا المشتقة ديال إكسبونونسيال إكس هي إكسبونونسيال إكس المشتقة ديال إكس أس 2 هي 2 إكس إذا ناقص 2 إكس المشتقة 3 إكس هي زائد 3 في إكسبونونسيال ناقص إكس هاد ناقص مع زائد كتعطينا ناقص إكسبونونسيال إكس ناقص إكس أس 2 زائد 3 إكس ناقص 1 في إكسبونونسيال ناقص إكس. اش كتلاحظوا هنايا؟ عندي العامل المشترك هو إكسبونونسيال ناقص إكس إذا تساوي اش كيبقى لي هنا؟ كتبقى لي إكسبونونسيال إكس ناقص 2 إكس زائد 3 هنا هاد القوس مسبوق بعلامة ناقص لأنه غير الإشارة العدد الموجودة في الأقواس إذا ناقص إكسبونونسيال إكس زائد إكس أس 2 ناقص 3 إكس زائد 1 ماذا؟ إكسبونونسيال ناقص إكس دابا يكفي غير نبسط يعني مهما يكون إكس ينتمي إلى آر آر سكوند لإكس تساوي لاحظوا كاملين إكسبونونسيال إكس ناقص إكسبونونسيال إكس مشات اش كيبقى لي؟ كتبقى لي إكس أس 2 ثم ناقص 2 إكس ناقص 3 إكس هي ناقص 5 إكس زائد 3 زائد 1 هي زائد 4 إكسبونونسيال ناقص إكس. هذا هو التعبير ديال اف بريم دي اكس. اول حاجه فاش كتفعل هذا اف سكوند دي اكس كتفعل باش نحددوا نقاط الانعطاف ولا ندرسوا التقاطع والتحدث ديال منحنى ديال الداله. السؤال الباب يستنتج ان السي يقبل نقطتين انعطاف افصلهما 1 و 4. اول حاجه خصنا نعرفوا بعدا فوقاش كيقبل السي اف نقط الانعطاف. لاحظوا كاملين سي دو اف يقبل نقطة انعطاف أفصلها إكس صفر. يعني جوج حالات. الحالة الأولى إما المشتقة الأولى إف بريم تنعدم في إكس صفر ولا تغير إشارتها الأولى، ولا الحالة الثانية هي أن اف سكوند تنعدم في إكس صفر وتغير إشارتها. هل تغير إشارتها ولا تغير إشارتها؟ باش نعرفوا في هذا المثال هذا. يعني ماذا؟ يعني إلا بغيت نحدد نقاط الانعطاف اشنو عندي انا هنايا؟ عندي اف سكوند غادي نشوف فاش كتنعاد اف سكوند. شنو عندي؟ مهما يكون اكس ينتمي الى ار حسب السؤال السابق اف سكوند تساوي كام؟ تساوي اكس أس 2 ناقص 4 اكس زائد 5 فاش اكسبونونسيال ناقص اكس. اف سكوند لإكس تساوي صفر يعني ماذا؟
وشنو كيدخل الاكسبونسيال ناقص اكس تساوي صفر؟ ميمكنش لان الاكسبونسيال موجب قطعا. اش كيبقى لي؟ ان اكس اس 2 ناقص 4 اكس زائد 5 تساوي صفر. هذا التعبير هذا غادي نديرو ليه دلتا. الا درنا دلتا اش كنلقاو ان اكس تساوي 1 او اكس تساوي 4. لاحظوا مزيان شنو غندير دابا؟ غادي نجبروا الاشاره. علاش غادي نجبروا الاشاره؟ باش نشوف التغيير ديال الاشاره. اكس هنا اف سكوند لاكس ناقص ما لا نهايه. هنا 1 4 ثم زائد ما لا نهايه. كتذهب لهنا ولا هنا. عكس اشاره ا داخل الجبرين. شكون هي بالنسبه لي؟ هي 1. عكس اشاره ا يعني سالبه موجبه موجبه. اش كتلاحظوا هنا؟ ان اف سكوند لاكس تنعدم في واحد وتغير اشارتها. هنا كانت موجبه هنا ولات سالبه. ثم كتنعدم في 4 هنا كانت عندي سالبه في الطرف الثاني ولات موجبه. هذه هي تغير اشارتها. إذا كانت لا تغير إشارتها شو الصفر عندي؟ إذا كانت عندي هنا زائد حتى هنا تكون عندي زائد وكتنعدم. ولكن كنهضروا في هذه الحالة اف سكوند اكس تنعدم في اكس صفر وتغير إشارتها ومنه سي دو اف سي يقبل نقطتين انعطاف نقطتين انعطاف أصولهما 1 و 4. هذا هو الأصول ديال نقطتين لا انعطاف. باش تعقلوا عليها نتوما مزيان، باش تعرفوا واش إشارة وحدة ولا جوج إشارات. اف بريم شرطة وحدة عندنا يعني إشارة وحدة لا تغير إشارتها. اف سكوند جوج الإشارات يعني ماذا؟ إذا كانت موجبة خصها تولي سالبة والعكس. السؤال الموالي 6 ألف. بين أن الدالة اش لإكس تساوي إكس أس 2 زائد 2 إكس زائد 2 عامل إكسبونسيال ناقص إكس هي الدالة الأصلية للدالة اش لإكس تساوي ناقص إكس أس 2 إكسبونسيال ناقص إكس. دائما فاش كيتعطينا بحال هذا السؤال هذا هاد الدالة الأصلية كناخذها كندير لها الاشتقاق للحصول على هاد الدالة الثانية. يعني ماذا؟ مهما يكون إكس ينتمي إلى اش بريم لإكس تساوي إكس أس 2 زائد 2 إكس زائد 2 إكسبونسيال ناقص إكس بريم. هذه علاش كنماها؟ علاش حيت أولا أو في في دائما تذكير أو في في بريم تساوي ماذا؟ راه كتساوي أو بريم في في زائد أو في في بريم. هذه الأولى. الحاجة الثانية إكسبونسيال ناقص إكس بريم. راه إكسبونسيال ناقص إكس بريم تساوي دائما ناقص إكسبونسيال ناقص إكس. دابا غادي نبدا التطبيق. اش بريم إكس تساوي إكس أس 2 زائد 2 إكس زائد 2 بريم إكسبونسيال ناقص إكس زائد إكس أس 2 زائد 2 إكس زائد 2 في إكسبونسيال ناقص إكس بريم تساوي إكس أس 2 بريم هي 2 إكس 2 إكس بريم هي 2 بريم هي 0 في إكسبونسيال ناقص إكس.
اكسبونونسيال ناقص اكس بريم هي ناقص اكسبونونسيال ناقص اكس هي ناقص ماذا؟ اكس أس 2 زائد 2 اكس زائد 2 اكسبونونسيال ناقص اكس. اش غندير دابا؟ غادي نعمل اكسبونونسيال ناقص اكس تساوي اش غيبقى لينا؟ 2 اكس زائد 2 هنا شنو تبقى لي؟ ناقص اكس أس 2 ناقص 2 اكس ناقص 2 اكسبونونسيال ناقص اكس. 2 اكس ناقص 2 اكس مشات، 2 ناقص 2 مشات، إذا تساوي ماذا؟ تساوي ناقص اكس أس 2 اكسبونونسيال ناقص اكس. ومنه شنو لقينا دابا؟ لقينا مهما يكون اكس ينتمي إلى ار وجدنا أن اش بريم لإكس تساوي اش لإكس. اش كنسميو في هذه الحالة هذه؟ إذا اش لإكس دالة أصلية للدالة اش لإكس. دائما فاش كيطرح لكم هذا السؤال هذا راه كناخذوا الدالة الأصلية وكندير لها الاشتقاق للحصول على الدالة اللي مطلوبة عندنا في التمرين. نفس السؤال دائما يستنتج أن التكامل من صفر لواحد ديال إكس أس 2 إكسبونونسيال ناقص إكس ديال إكس تساوي 2 أو ناقص 5 على أو. شكون اللي صعيب في التكامل دائما؟ هو تحديد الدالة الأصلية. لاحظوا هنا إكس أس 2 إكسبونونسيال ناقص إكس إكس أس 2 إكسبونونسيال ناقص إكس يعني ماذا؟ يعني يكفي غير نزيد ناقص هنايا وغتولي شكون هي الدالة الأصلية ديال اش ديال إكس؟ هي هذه. يعني لاحظوا كاملين أن التكامل بين واحد وسيطة ديال إكس أس 2 إكسبونونسيال ناقص إكس ديال إكس تساوي ناقص تكامل من صفر لواحد ديال ناقص إكس أس 2 إكسبونونسيال ناقص إكس ديال إكس. هذه هي اش ديال إكس. شكون هي الدالة الأصلية ديالها؟ هي هذه. يعني ماذا؟ تساوي ناقص شحال معطوفة ديال اش؟ إكس أس 2 زائد 2 إكس زائد 2 إكسبونونسيال ناقص إكس من صفر لواحد دائما. دابا غادي نعوض تساوي ناقص من صفر دائما غادي نعوض بواحد. إكس أس 2 ها غنعوضو بشوية 61 زائد 2 زائد 2 إكسبونونسيال ناقص واحد ناقص بين قوسين دائما صفر صفر اش كيبقى لينا؟ 2 إكسبونونسيال ناقص صفر تساوي ناقص واحد جوج ثلاثة خمسة يعني 5 في أو أس ناقص واحد هي واحد على أو ناقص. لاحظوا هنا جوج أو أس ناقص صفر هي واحد إذا ناقص 2 تساوي 5 ناقص 5 على أو زائد 2 يكفي دابا واحد المقام تساوي مقام واحد هو أو 2 في أو هي 2 أو ناقص 5 على أو ها هي المطلوبة. ومنه تكامل من بين صفر لواحد ديال إكس أس 2 إكسبونونسيال ناقص إكس ديال إكس تساوي 2 أو ناقص 5 على أو. هذا راه الاستنتاج من السؤال الأول لأن حددنا بعد الدالة الأصلية كيبقى لنا الحساب. السؤال الموالي باستعمال المكاملة
بالأجزاء بين أن التكامل بين صفر وواحد ديال إكس إكسبونسيال ناقص إكس ديال إكس تساوي أو ناقص 2 على أو. أول حاجة قبل ما نبدا نجاوب على السؤال خصنا نستحضر العلاقة ديال المكاملة بالأجزاء. العلاقة ديال المكاملة بالأجزاء كتعني غنطبقها على المثال تكامل بين واحد وصفر مثلا ديال أو لإكس في بريم لإكس. لاحظوا كاملين في الطرف الأول دائما وحدة كتكون أصلية وحدة مشتقة ديال إكس تساوي أو لإكس في لإكس ناقص تكامل هنا واحد صفر تكامل من صفر لواحد ديال اش ديال أو بريم لإكس في لإكس. في هذه المرحلة الثانية هذه كيتبدلوا الأدوار اللي كانت مشتقة هنايا كتولي هنا أصلية. هذه العلاقة ديال المكاملة بالأجزاء. الحاجة الثانية فاش كنحلو هي ماذا؟ شكون في هاد الدوال دابا من غنعطي إكس شكون اللي غنعطيها في بريم ديال إكس؟ باش تفهموها غتعقلوا على ألفاس. هذه الطونجونت ما عندكمش كاين عندي جوج مات. هذه اللوغاريتم. هاد بي هي بولينوم داتا حدودية. او هي ليكسبونسيال. هذه السينوس ولا كوسينوس بحال بحال. باش تعقلوا عليها غنديروا سهم من هنا ان اللي كنسبق عليها من هنايا هي اللي كنعطيها او لي اكس. مثلا المثال ديالي شنو عندي؟ التكامل ديال اكس اكسبونسيال ناقص اكس. شنو كيطلع عندي هنايا؟ هذه شنو؟ حدوديه يعني بولينوم. مع اش؟ مع ليكسبونسيال. اجي تشوفوا هنايا غنجي هنا بولينوم اكسبونسيال. شكون فيهم اللي سابقه البولينوم؟ يعني ان البولينوم هي اللي غادي تاخذ او دي اكس والاخرى في بريم دي اكس. يعني نضع كتجيكم سهله او دي اكس تساوي اكس وغناخذوا في بريم دي اكس تساوي ماذا؟ تساوي اكسبونسيال ناقص اكس. هنا عاوتاني العكس في بريم دي اكس تساوي ثم هنا في دي اكس تساوي. إلا كانت في دي اكس تساوي اكس في بريم دي اكس شحال كتساوي؟ كتساوي واحد. إلا كانت في بريم دي اكس تساوي اكسبونسيال ناقص اكس تستحضروا هذه دائما أن الدالة الأصلية ديال اكسبونسيال ا اكس هي ماذا؟ هي واحد على اكسبونسيال ا اكس. الحالة ديالنا هنا شنو كاين هنايا؟ هي ناقص واحد، واحد على ناقص واحد هي ماذا؟ هي ناقص اكسبونسيال ناقص اكس. هذه هي الدالة الأصلية ديال اكسبونسيال ناقص اكس. دابا غنبدا الخدمة ديالي. يعني التكامل من صفر لواحد ديال اكس اكسبونسيال ناقص اكس ديال اكس تساوي. قبل ما نبدا الحساب هذه هي ماذا؟ هي او ديال اكس وهذه هي ماذا؟ هي في بريم. دابا غنقربوا تساوي شنو عندنا؟ او في شكون هي او ديال اكس؟ ها هي اكس في ماذا؟ في اكس. شكون هي في اكس؟ هي ناقص اكسبونسيال ناقص اكس. ناقص اكسبونسيال ناقص اكس من صفر لواحد ناقص تكامل من صفر لواحد ديال اش بقى لي؟ اف بريم لي اكس هي ماذا؟ هي واحد في في اكس. شكون هي في اكس؟ هي ناقص اكسبونسيال ناقص اكس تساوي ناقص اكس اكسبونسيال ناقص اكس من صفر لواحد. لاحظوا واحد الملاحظه هنايا ناقص مع ناقص زائد. شكون هي الداله الاصليه ديال ناقص ديال اكسبونسيال ناقص اكس؟ هي ماذا؟ هي ناقص اكسبونسيال ناقص اكس. يعني ماذا؟ تعطيني زائد ناقص اكسبونسيال ناقص اكس من صفر لواحد. دابا يبقى لي التعويض تساوي إلا عوضت بواحد غتعطينا ناقص واحد اكسبونسيال
ناقص واحد. إلا عوضت بصفر راه مشات، إذا زائد بين قوسين ناقص إكسبونونسيال ناقص واحد. إلا عوضت بصفر يعني ناقص ناقص هي زائد إكسبونونسيال ناقص صفر تساوي هذه ناقص واحد على أو، هذه زائد ناقص واحد على أو زائد واحد. اش كيبقى لي هنايا؟ موحد المقام. المقام الموحد هو ماذا؟ المقام الموحد هو أو، إذا تساوي أو. يعني ماذا؟ أو هي شرطين هنا أو. اش كيبقى لي هنا؟ ناقص واحد ناقص واحد ناقص هنا راه هي اللي مطلوبة أو ناقص اثنان على أو. يعني ماذا؟ يعني أن التكامل من صفر لواحد ديال إكس إكسبونونسيال ناقص إكس ديال إكس باستعمال مكمل الأجزاء تساوي أو ناقص اثنان على أو. دائما استحضروا أ الباس. أ هي لا طونجونت، ال هي اللوغاريتم، بي بولينوم يعني دالة حدودية، أو الإكسبونونسيال، ثم اس هي السينوس أو الكوسينوس. سؤال جيم وهو السؤال الأخير في الجزء الثاني. احسب بالسنتيمتر مربع مساحة الحيز المحصور بين سي تمثيل بين الدالة ثم المستقيم دي والمستقيمين الذي معادلتيهما x تساوي صفر و x تساوي واحد. قبل ما نجاوب على هذا السؤال هذا خصنا نذكروا ان اف كتساوي x ناقص x اكسبونسيال ناقص x زائد x، وان المعادله ديكارتيه المستقيم دي هي y تساوي x. وما تنساوش في التقديم ديال التمرين راه عندكم الوحده تساوي 1 سنتيمتر. غادي نطبق اولا العلاقه ديال مساحه الحيز. غنسميو مثلا مساحه الحيز هي ا، دائما كندير ا تساوي تكامل. دائما هاد المحدات ديال التكامل هما هاد المستقيمين. راه كان بامكانهم عوض يقول لك اكس تساوي صفر يقول لك محور الاراتي. انت خصك تعرف بلي اكس تساوي صفر. يعني هاد المحدات هما صفر واحد. القيمه المطلقه لآ لإكس ها سي دو اف ناقص إيكغيك. إيكغيك هي ماذا؟ هي دي مستقيم دي دي إكس. وما تنساوش في المنظم ديال إي في المنظم ديال جي تساوي تكامل بين صفر وواحد اف لإكس ناقص إكس دي إكس. هنا شحال غتساوي إي؟ هي 1 سنتيمتر في 1 سنتيمتر. الإشكال اللي عندي هنايا خصني نحدد القيمة المطلقة. طيب يعني خصنا نرجع للأسئلة ديال التمرين وبالضبط للسؤال حسب سؤال جوج باء. شنو لقينا في هذا السؤال هذا؟ لقينا في هذا السؤال أنه مهما يكون إكس ينتمي لمجال صفر واحد. علاش بالضبط خديت المجال صفر واحد؟ حيت هو فاش عندي التكامل ماذا وجدنا أن اف لإكس ناقص إكس أصغر من أو تساوي صفر، أو بتعبير آخر وجدنا أن السي دو اف تمثيل بين دالة اف يوجد تحت المستقيم دي على المجال صفر واحد. بما أنه سالب إذا بغيت القيمة المطلقة يتقلبوا هادو يعني تساوي ماذا؟ تساوي تكامل من صفر لواحد ديال إكس ناقص اف لإكس. أنا حيدت القيمة المطلقة دابا ديال إكس واحد في واحد مشات سنتيمتر في سنتيمتر هي ماذا؟ هي سنتيمتر مربع. تساوي دابا غنهضرو تكامل واحد صفر ديال إكس ناقص لاحظوا هنايا إكس أس 2 ناقص إكس إكسبونسيال ناقص إكس
ناقص إكس دي دو إكس سنتيمتر مربع. مشات إكس مع ناقص إكس وغادي نشر هذه تساوي تساوي تكامل صفر واحد ناقص إكس أس 2 إكسبونسيال ناقص إكس ناقص مع ناقص هي زائد إكس إكسبونسيال ناقص إكس دي دو إكس سنتيمتر مربع تساوي نضرب بالنا هنا ناقص إكس أس 2 إكسبونسيال ناقص إكس راه حسبناها بعدا التكامل من صفر لواحد ديال إكس أس 2 إكسبونسيال ناقص إكس هي باثنان أو ناقص 5 على أو. ممكن نعوضها ولكن ما ننساوش ناقص يساوي ناقص هذا 2 أو ناقص 5 على أو. ها الأولى. ثم التكامل من صفر لواحد ديال إكس إكسبونسيال ناقص إكس هي ماذا؟ هي أو إذا زائد أو ناقص 2 على أو. إذا تساوي المقام هذا هو أو. اش كيبقى لي هنايا؟ كتبقى لي ناقص 2 أو زائد 5 زائد أو ناقص 2 وما بنساوش هنا دائما سنتيمتر مربع سنتيمتر مربع تساوي ناقص 2 أو زائد أو هي ناقص أو 5 ناقص 2 هي 3 ناقص أو على أو سنتيمتر مربع هذه مساحة الحيز. ملاحظة أخرى راه ممكن حيت تحسبوا مساحة الحيز باش تأكدوا واش صحيحة ولا خاطئة اشنو غديروا؟ غنحسبها غنعوض بالقيمة ديالها ونحسب. راه ممكن القاعدة تسالي واش ممكن المساحة تكون هذه سالب؟ ما يمكنش. يعني ناقص هذا سالب ولا خاطئ؟ 3 ناقص 1 3 أكبر من أو. هذه هي مساحة الحيز المحصور بين سلب اف المستقيم دي والمستقيمين الذي معادلتهما إكس تساوي صفر وإكس تساوي أو. الجزء الثالث متعلق بالمتتاليات. أسهل حاجة هي باش يكون المتتاليات مرتبطين بالدالة ما كيكونش عندكم بزاف ديال الأسئلة. لتكون المتتالية العددية إلى أن معرفة بما يلي إلى صفر تساوي 1 على 2 إلى أن زائد 1 تساوي أن. أولا بين أن مهما يكون أن ينتمي إلى أن صفر أصغر من أو تساوي أن أصغر من أو تساوي 1. واحد الملاحظة كتبوها لكم في التمرين. يمكنك استعمال السؤال الجزء الثاني سؤال 3 ب. شنو اللي في هذا السؤال هذا راه كتبت لكم؟ أن إكس تناقصية على المجال ناقص ما لا نهاية صفر وتزايدية على المجال صفر زائد ما لا نهاية. هذا السؤال غادي نستعمل دائما فاش كيطرح لكم سؤال بحال هكا. في هذه الأحيان كنديرو ترجم. شنو كنديرو في الترجمة؟ الترجمة فيه 3 ديال المراحل. المرحلة الأولى كنحاولوا نتأكدوا بلي هذه المتفاوتة صحيحة بالنسبة للعنصر الأول اللي هو صفر من أجل أن تساوي صفر لدينا إلى صفر تساوي 1 على 2. إذا راه إلى صفر محصور بماذا؟ بين صفر وواحد. يعني ماذا؟ أن هذه المتفاوتة صحيحة من أجل أن تساوي صفر. المرحلة الثانية هي الافتراض ديال الترجم. نفترض أن لأن محصورة بين صفر وواحد ونبين أن إلى أن زائد واحد محصورة بين صفر
واحد. من هذه المرحلة لهذه فاش غادي نحتاج السؤال هذا. يعني لدينا يو ان هذا الافتراض ديال التظاهر محصورة بين صفر وواحد. السؤال هو شكون هي العلاقة الموجودة بين يو ان مع يو ان زائد واحد؟ في التمرين أن يو ان زائد واحد كتساوي اف يو ان. يعني إلا بغيت انطلاقا من يو ان نوصل ليو ان زائد واحد خصني ندخل الدالة اف، ولكن ماشي غير كنجيو كندخل الدالة اف هنا. أولا تكون متصلة وخصنا نعرفو المرتبة ديالها. علاش المرتبة؟ لأن إلا كانت الدالة اف تناقصية ودخلت اف هنا دخلتها هنا وهنا اش كيوقع لها الترتيب هذا؟ خصو يتغير. إلا كانت تزايدية نحتفظ بنفس الترتيب. المجال صفر واحد فين كاين هنايا؟ اف تناقصية على المجال ناقص لا نهاية صفر، وتزايدية على المجال صفر زائد ما لا نهاية. يعني المجال صفر واحد دالة صفر زائد ما لا نهاية. يعني راتبة الدالة في المجال صفر كيف هي؟ أنها دالة تزايدية و اف متصلة وتزايدية على المجال صفر واحد. إذا بما أن الدالة متصلة وتزايدية يعني غندخل الدالة اف هنا وندخلها هنا وندخلها هنايا دون تغيير الترتيب. غنلقى العلاقة الثانية. إذا اف لصفر أصغر من أو تساوي اف يو ان أصغر من أو تساوي اف لواحد. إلا رجعنا دابا للتعبير ديال اف لإكس، اف لإكس شنو كتساوي؟ راه كتساوي اكس أس 2 ناقص اكس اكسبونسيال ناقص اكس زائد اكس. يعني إلا بغيت نحسب اف على صفر غنعوض اكس بصفر. صفر صفر مشات هذه زائد صفر هي صفر. ومنهم اف على صفر هي صفر أصغر من أو تساوي اف يو ان هي يو ان زائد واحد أصغر من أو تساوي اف لواحد. إلا عوضت بواحد واحد أس 2 ناقص واحد مشى التعبير هذا كله. إذا زائد واحد يعني أن اف لواحد هاهي. احنا قلنا أن يو ان زائد واحد محصورة بين صفر وواحد، وبالتالي مهما يكون اكس ينتمي لمجال صفر واحد فإن يو ان محصورة بين صفر وواحد. دائما في هذا السؤال هذا حاولوا تستحضروا الرتابة ديال الدالة اف. بين أن يو ان تناقصية. هذا هو السؤال الثاني. دائما باش تكون واحد المتتالية تناقصية يعني ماذا؟ خصنا دائما نديروا المقارنة ديال يو ان زائد واحد مع يو ان. مقارنة يو ان ويو ان زائد واحد. إذا كانت يو ان زائد أكبر من يو ان راه تزايدية، كانت يو ان زائد واحد أصغر من يو ان راه تناقصية، كانوا متساوية راه متتالية ثابتة. هنا باش نقارن يو ان زائد واحد مع يو ان ما عندناش تعبير. يعني ماذا؟ غنحاول ما أمكن نخرج المقارنة انطلاقا من الدالة اف. عقلوا عليها دائما في السؤال ديال الرتبة ديال المتتالية مرتبطة بالدالة حاولوا ما أمكن ترجعوا للسؤال ديال الوضع النسبي. فاش من المجال؟ في المجال صفر واحد. اش من السؤال هذاك؟ السؤال جوج باء حسب السؤال الجزء الثاني. السؤال الثاني باء. شنو لقينا في هذا السؤال هذا؟ لقينا أنه مهما يكون إكس ينتمي لمجال صفر واحد وجدنا أن اف لإكس أصغر من أو تساوي إكس، أو بتعبير آخر وجدنا أن التمثيل الميدياني للدالة اف
يوجد تحت المستقيم D. يعني ماذا؟ ولدينا مهما يكن n ينتمي إلى n، أن n أيضا تنتمي للمجال 0,1. يعني أي عدد كينتمي للمجال 0,1 هذه العلاقة هذه صحيحة. عندي إلى n حتى هي كاع تنتمي للمجال 0,1، يعني راه من حقي نطبق عليها القاعدة هذه. وإذا أن مهما يكن n ينتمي إلى n غنعوض x بإلى n أن f لإلى n أصغر من أو تساوي إلى n. شنو هي f لإلى n؟ هي إلى n زائد 1 ومنه مهما يكن n ينتمي إلى n أن إلى n زائد 1 أصغر من أو تساوي إلى n. ماذا قلنا؟ إلى n زائد 1 أصغر من أو تساوي إلى n، يعني أن المتتالية إلى n تناقصية، وبالتالي هذا السؤال هذا دائما دراسه بعقلوا عليها، راه كنستنتجوه دائما وغالبا في جميع التمارين تقريبا كنستنتجوه من الوضع النسبي للاستدعاء والمستقيم. السؤال الاخير اللي هو السؤال 3، استنتج ان الى n متقاربه وحدد نهايتها. بالنسبه للمتقاربه عندنا هذه الحالات كنقولوا ان واحد المتتاليه متقاربه، الحاله الاولى اما انها تقبل النهايه فهي متقاربه، او ان تكون تزايديه ومكبوره، او تناقصيه ومصغوره. الحاله ديالي شنو عندنا؟ عندنا ان هي تناقصيه، يعني غناخذ تناقصيه ومصغوره. باش مصغوره؟ مصغوره بالعدد صفر. لدينا الى ان تناقصيه ومصغورة بالعدد صفر. إذا إلى n متقاربة. ملاحظة دابا هنايا بالنسبة لتحديد النهاية، دائما فاش كتكون عندكم المتتالية مرتبطة بالدالة وبغينا نحدد النهاية ديالها، خصنا نوفرو شروط التالية تحديد النهاية. لدينا الشرط الأول إلى n زائد 1 تساوي f إلى n. ها واحد. الحاجة الثانية هو إلى صفر تساوي 1 على 2، يعني ماذا؟ يعني أن إلى صفر تنتمي للمجال 0 1. الثانية و f متصلة على المجال 0 1. ثم ماذا أيضا؟ غادي نحسب f ديال المجال 0 1 يساوي f لصفر f لواحد. علاش ما غيرش الترتيب هنا؟ لأنها متصلة ما غيرش الترتيب، لأن الدالة تزايدية، يعني شحال كتساوي هذه؟ كتساوي المجال 0 1. بتعبير آخر أي أن f ديال المجال 0 1
ضمن إلى فلسفة واحد. نظر أيضا مازال عندي أن هو إلى أن متقاربة. إذا نهاية إلى أن هي حل المعادلة f لx تساوي x. خصنا دائما نوفروا هاد الشروط هادو. عاد كنقول هاد الجملة هادي اشنو كيتبع هاد الشيء هنا؟ كيتبعو حل المعادلة، يعني نحل المعادلة f لx تساوي x. نحل المعادلة f لx تساوي x. شحال كتساوي f لx؟ f لx كتساوي x أس 2 ناقص x اكسبونونسيال ناقص x زائد x تساوي x. يعني ماذا؟ x أس 2 ناقص x اكسبونونسيال ناقص x تساوي صفر. مهما يكون x ينتمي إلى r، شنو عندي؟ اكسبونونسيال ناقص x أكبر قطعا من صفر، يعني أن x أس 2 ناقص x تساوي صفر، يعني أن x عامل x ناقص 1 تساوي صفر، يعني أن x تساوي صفر أو x تساوي 1. قلنا أن حل هذه المعادلة هو النهاية ديال المتساويين. دابا الإشكال اللي عندي شو غناخذ في هذه الحلول؟ غناخذ صفر ولا غناخذ 1؟ راه ماشي غير كنديرو كناخذ، ولكن نعطيكم فكرة وقريو عليها. دائما إذا كانت تكون المتتالية تناقصية راه كناخذ أصغر قيمة. إذا كانت المتتالية تزايدية كناخذ أكبر قيمة. ولكن علاش؟ خصني نبرر هذا الشيء هذا. أشنو كنعرف المثالية إلى أن؟ لدينا إلى أن تناقصية. إذا كانت المتتالية إلى أن تناقصية، ما هي أكبر قيمة يمكن أن تأخذها المتتالية إلى أن؟ إذا كانت تناقصية أكبر قيمة هي ماذا؟ هي أو إلى صفر. إذا مهما يكون أن ينتمي إلى أن، راه إلى أن أصغر أو يساوي إلى صفر. أي شكون هي إلى صفر؟ هي واحد على جوج. لاحظوا كاملين. إلا كانت إلى أن صغر من إلى صفر، يعني إلا دخلت الليميت هنا ودخلتها هنا راه ما كيتغير والو. إذا الليميت عندما تقول أن إلى زائد ما لا نهاية ديال إلى أن راه أصغر أو تساوي ماذا؟ 1 على 2، لأن الليميت هي 1 على 1. ومنه بما أن عندي جوج القيم، عندي الليميت كتساوي صفر ولا كتساوي 1، ولا كتبين لي الليميت عندما تولي إلى زائد ما ديال إلى أن أصغر من 1 على جوج، شكون فيهم غناخذ؟ غناخذ صفر. ومنه الليميت عندما تكون أن إلى زائد ما لا نهاية ديال إلى أن شنو كتساوي؟ راه كتساوي صفر. علاش؟ هو تخلي صفر راه هذا هو التعليل، لأن الليميت لقيناها أصغر من 1 على 2، و1 راه أكبر من 1 على جوج. باش تعقلوا عليها نتوما، إذا كانت المتتالية تزايدية راه كناخذ أكبر قيمة، كانت المتتالية تناقصية كناخذ أصغر قيمة.